تحدي الجزاءات انا ومصطفى. اللي يتوقع انا افوز بثلاث محاولات خليه يحط لنا اشتراك، واللي يتوقع مصطفى خليه يحط لنا لايك واكتبوا لنا بالتعليقات. يلا نبلش. يلا، اول واحد مروان. كمان هو ثلاث ضربات. ايه، هاي راحت. اول وحده ضاعت. المحاولة الثانية ضاعت. حرامات، عبرت الخط الاحمر. زين، الجول من الخط الاحمر للخط الاحمر. اخر وحدة، الله، هاي شقد؟ 1-0. هسه دور مصطفى. الكرة خفيفة. يلا مصطفى، المحاولة الثانية عالية، راحت فاتت جوا على البيت. يلا المحاولة الأخيرة لمصطفى. عالية. ليش مصطفى ليش؟ كرة خفيفة يعني ما حد يقدر يشوت بيها، يعني مستقيمة عدلة.